السلام عليكم، مساء النور. كيم سيتون؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس بصحة وعافية. راني مزروبة، الساعة 5:20، 40 دقيقة يعني استقل. وصاحبتي هذه الروبة ديتها لصاحبتي، بديتها من يوم الجمعة. الجمعة شحال كنا في la date؟ كنا 7 مارس 2020، واليوم رانا 8 مارس، زعما عيد المرأة. صاحبتي حتروح عروس غدوة ان شاء الله. كنت نجري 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 نجري. هاو الدليل، هاو الدليل. وكتاش صممتها؟ شوفوا، ها هي دي. شوفوا التصميم، ما كلش على الرسمة. رسمة راكم تشوفوا samedi le 7 مارس 2020، بديت التصميم على 12 و 17 دقيقة. ها هي الرسمة هذه هنايا درتها. شوفوا حتى الصدر، نقرب لكم لاني دايرة بال voilà. هذا هو التصميم تاعها، ها هي دي كيفاه جات. واش رايكم؟ دوك نهبط لكم تشوفوا كامل، نحط لكم كاع الرسومات بالخطوات. ها هي دي كيفاش جاية دايرة. كنت راح نعمر لها ب les pierres كاع هنا، بصح ما يكفينيش الوقت، و déjà بناتها ما راحوا دايرة حفلة. هذه من القدام كما قلت لكم، راح نحط لكم كاع les photos تاع الرسمة وكاع. وهاي من اللور، الرسمة من اللور ماشي كما من القدام. هاي من اللور. ان شاء الله تعجبكم برك. انا عجبتني صراحة، حبيت ندير حاجة spéciale صاحبتي. هذه صاحبتي ماشي اي صاحبه، هذه صاحبه جمع بيني وبينها القران، وهو اعظم حاجة في الدنيا. هذه خيركم من تعلم القران وعلمه. المهم ان شاء الله تعجب صاحبتي، تعجبها تعجبها تعجبها. تشاو تشاو.